السلام عليكم. في هاد الحصة ان شاء الله غنحاول نكمل معكم امثله ديال التشاكل. السلام عليكم. في هاد الحصة ان شاء الله غنحاول نكمل معكم امثله ديال التشاكل اللي كنت بادي معكم في الحصة السابقة، يعني في الفيديو السابق. دابا غنعطيكم امثله اخرين. دابا مثال رقم واحد في هاد التمرين هذا قال لك نعتبر التطبيق F المعرف من Z بلس نحو Z إطوال فوا حيث تعطي كل X صورة تاع 5 أس X. متفقين؟ دابا السؤال اللي قالك بين أن F تشاكل، يعني ان اومومورفيزم من زد مزودة بقانون تركيب داخلي والجمع نحو زد اطوال مزودة بقانون تركيب داخلي والضرب. عرفت اش غدير؟ ركزوا معايا. نذكروا بالقاعدة، خاصك تكتب بلي اف، خاصك تبين بلي اف تاع اكس كاين هاد القانون. مثلا قالك اف تشاكل بصفة عامة من او اطوال نحو اف تي مثلا. قاعدة بصفة عامة خاص تبين ان اف تاع اكس اطوال ايكغيك كتساوي اف تاع اكس تي اف تاع ايكغيك. هادي اللي غنحاول نبينو دابا. حنا دابا شنو غنديرو؟ خاصنا نبينو هادي اف تاع اكس اطوال ايكغيك. شنو هو القانون الاول؟ هو بلس. اش غتقول؟ ولكن هنا يعني اش خاصك تبين؟ خاصك تبين ان اف، خاصك تبين هادي تحطها في الوسط قدامك. اف تاع اكس زائد ايكغيك خاصك تبينها كتساوي اف تاع اكس اف تاع ايكغيك. متفقين؟ ولكن دابا كيف كتشوف خاصك جوج عناصر اكس و ايكغيك. هادوك جوج عناصر فين غديرهم؟ كينتميو للمجموعة الأولى. ديما عقلوا عليها. شنو غنقول؟ غنقولو ليكن اكس و ايكغيك عنصران من زد. متفقين؟ ديما من المجموعة الأولى. غنديرو لدينا اف تاع اكس بلس ايكغيك اش غتساوي؟ هنا كتكتب هاد التطبيق هذا كتحاول تترجم. راه هو اف تاع اكس اش كيعطيك؟ هو 5 أس اكس. كتحاول هاد التطبيق تحاول تترجمو. تقول هاد التطبيق اش كيعني؟ راه كنقصدو بلي صورة اكس هي 5 أس اكس. متفقين؟ باش يلاه تحاول ما امكن تبين ادو اكس زائد ايكغيك، تبين كيف تغدير تحسبها. غتعطيك هي 5 أس اكس زائد ايكغيك. هادي طبق على الخاصية ديال القوى. هي 5 أس اكس 5 أس ايكغيك. هي 5 أس اكس هي اف أس اكس اف ايكغيك، ماشي اف أس اكس، اف لي اكس اف ايكغيك. دابا ملي سالينا اش غتقول؟ شوف ملي كملت اش غتقول؟ غتقول وبالتالي فإن اف تشاكل من زد بلس نحو زد اطوال. ولاش تقدر تقول وبالتالي فإن في الاخر تقول وبالتالي فإن هاي لكل نكتبها لكم هنا لكل اكس و ايكغيك ينتميان الى زد او كاري. عندنا اف تاع اكس زائد ايكغيك كتساوي اف تاع اكس هو اف تاع ايكغيك. صافي. دابا واش نتوما متفقين معايا لحد دابا في هادو ولا لا؟ متفقين. دابا غنعطيكم مثال الثاني. المثال الثاني بصح الصبر المثال الثاني قالك نعتبر التطبيق عاوتاني جي المعرف من المجال 0 بلس لانفيني نحو ار، بحيث تعطي صورة اكس هي الين اكس. هاد اكس اللي كاينه في داخل الين اكس هي خصها تكون بوزيتيف. عقلوا اكس اللي خصها تكون داخل الين اكس، اما الين اكس راه معرف على ار. زعما الين اكس
معروف على ار، اما اكس اللي داخل ال اكس معروف على المجال زيرو بلس لانفيني. متفقين؟ السؤال اللي سولتك تبين ان جي تشاكل من زيرو بلس لانفيني مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الضرب نحو ار بلس. اش غتقول؟ خاص تاخد عنصرين كينتميو لهاد المجموعة. الو قبل خاصك تكتب هاد اش كنعنيو بها. كنعنيو بها هي جي دو اكس كتساوي الين اكس. موراش خاصك تكتب، خاصك تبين اش خاصك تبين. قالك جي تشاكل من صفر بلس لانفيني مزودة بقانون تركيب داخلي الضرب نحو ار بلس. خاصك تبين اف تاع اكس في إيكغيك خاص تبينها كتساوي اف تاع اكس زائد اف تاع إيكغيك. ولكن دابا عندك جي يعني اف غتبدلها بالجي، اف غتبدلها بالجي، تبدلتها بالجي. اش كتقول؟ دابا خاصك تبين هاد، ولكن قبل خاصك تجمع عنصرين اكس و إيكغيك. يعني اش غتقول؟ غتقول ليكن اكس و إيكغيك عنصران من صفر بلس لانفيني. متفقين؟ متفقين معايا لحد دابا فهاد؟ متفقين؟ شنو نقول؟ غنقول لدينا جي تاع اكس في إيكغيك اش غادا تساوي؟ هي الين اكس إيكغيك. شوف اكس اكس إيكغيك اكس اكس إيكغيك، هادي القاعدة هي الين اكس زائد الين إيكغيك. متفقين؟ يعني جي دو اكس إيكغيك اش كتساوي؟ هي جي دو اكس زائد جي دو إيكغيك. هاي يعني جي دو اكس في إيكغيك اش غتساوي؟ هي جي دو اكس زائد جي دو إيكغيك، لحقاش هادي هي جي دو اكس وهادي هي جي دو إيكغيك. في الاخر اش غتقول؟ غتقول وبالتالي لكل اكس و إيكغيك كينتميو المجال زيرو بلس لانفيني و كاري. عندنا جي دو اكس اش كيبان؟ عندنا جي دو اكس إيكغيك هكا، جي دو اكس إيكغيك كتساوي ولا جي دو اكس إيكغيك اللي بغيتي تتساوي جي دو اكس زائد جي دو إيكغيك. في الاخر غتقولوا منو فإن جي تشاكل من زيرو بلس لانفيني مزودة بقانون تركيب داخلي الضرب نحو ار بلس. صافي. متفقين دابا في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا غنحاول نعطيكم مثال الثالث. افتح السبورة. في المثال الثالث قالك نعتبر التطبيق عطاك اش المعرف من مجموعة سي نحو المجموعة ار بحيث تربط كل عنصر زد بالعدد، لحقاش عندك سي بالعدد العقدي تاعو المعيار تاع زد الصورة تاعو المعيار تاع زد. هذا هو التطبيق اللي يعطيك، هذا هو التطبيق اللي عطاك دابا نهار، هذا هو التطبيق اللي عطاك نهار الفرق. اش قال السؤال؟ قالك بين ان اش تشاكل من سي اطوال من سي فوا ماشي سي اطوال سي فوا عفوا نحو ار فوا. فهمتي؟ دابا انت اش كدير؟ كتقول خصني نبين هذا، يعني اش خصني نبين؟ خاصني نبين ان اش تاع اكس إيكغيك كتساوي اش تاع اكس كالك ار فوا ياك اش تاع إيكغيك. هادي كتبدلها في و كدير اش تاع إيكغيك. نتوما متفقين؟ كتقول اش؟ هادشي كنقصد به، كنقصد به يعني اش صورة زد هي المعيار تاع زد. متفقين؟ كتقول دابا انا خاصني عنصرين اكس و إيكغيك خاصهم يكونوا ينتميو لزد، ولكن انا خاصهم ينتميو عفوا لسي، خاصهم ينتميو عفوا لسي. دابا انت كتقول مع راسك كتقول هاد اكس و إيكغيك خاصهم يكونوا عنصرين من مجموعة سي، وكتقول مجموعة سي شناهي؟ هي مجموعة الأعداد العقدية. يعني باش كتجاز؟ ما كتجاز اكس، كتجاز بالزد. يعني خصني نختار عنصرين، العناصر اللي خصني ناخذ هما الزد. يعني شنو غندير؟ غندير هنا مثلا زد ولا زد بريم ولا زد واحد ولا زد جوج اللي بغيتو.
زد زد بريم. متفقين؟ متفقين. حنا شنو غنديرو؟ ليكن زد وزد بريم عنصران من ار. متفقين. وغنديرو لدينا اش تاع زد في زد بريم اش كتساوي؟ هي المعيار تاع زد في زد بريم. هادي قاعدة شو قريت تشوف في الدرس ديال الاعداد العقدي اش كتساوي؟ هي المعيار تاع زد في المعيار تاع زد بريم. متفقين؟ المعيار تاع زد شحال؟ هي اش تاع زد. الا تبدل باش تاع زد. المعيار تاع زد بريم هي اش تاع زد بريم. اش تاع زد بريم. متفقين؟ دابا ملي سيرنا اش غتقول؟ دابا سمحوا لي المعيار تاع زد باقي تعقل في الاعداد العقديه واش كيكون فيه شي اي ولا لا؟ المعيار عمره ما كيكون فيه اي. المعيار عمره ما كيكون فيه اي. الوغ المعيار ديما كينتمي لعدد، ديما كيكون عدد حقيقي. متفقين؟ دابا كيف كتشوف انت بينت هاد العلاقه. الوغ اش غدير في الاخر؟ غدير هادي السي، عفوا هادي السي سي. سمحوا لي راك خاطئ فيها، دايره السي ماشي ار. هادي السي لحقاش زد وزد بريم خاصهم يكونوا ينتميو للسي ماشي الار. عقلوا، خاصهم يكونوا ينتميو للسي. سمحوا لي على هاد الخطا اللي خطأت، دير السي ماشي ار. المهم هادي راه السي كي قلت لكم. دابا اش غتقول؟ عقلوا، سمحوا لي، عقلوا مزيان. زد وزد بريم العنصران من السي ماشي من ار. متفقين؟ ديما من المجموعه الاولى كي قلت لكم. واش متفقين؟ متفقين. دابا تصنتوا لي شنو غنقول في الاخر؟ غنقول لي كل زد وزد بريم ينتميان الى السي او كاري. عندي ما يلي اش تاع زد زد بريم تتساوي، كمل لكم من تحت، اش تاع زد بريم. وغتقول في النهايه اذا اش تشاكل من سي مزودة بقانون تركيبي الضرب نحو ار مزودة بقانون تركيبي اللي هو الضرب. متفقين؟ عقلوا، زد وزد بريم عنصران من السي ماشي من ار. عقلوا، عندكم ديروا بحال هاد الخطأ اللي درت انا وما انتبهتش ليه. من السي ديما من المجموعة الأولى. متفقين دابا؟ متفقين. دابا غندوز لكم واحد التطبيق واحد آخر. دابا مسح السبورة ندوز واحد التطبيق واحد آخر. دابا طاق نعتبر التطبيق ك الذي يربط كل صورة ار بالعدد العقدي سي. الذي يربط تنعرفون المجموعة سي بالمجموعة سمحوا لي هانتوما نعتبر التطبيق ك الذي يربط المجموعة ار بالمجموعة سي اطوال. عقل الذي يربط المجموعة ار باش بالمجموعة سي، بحيث غتلقى صورة تيتا هي كوس تيتا زائد اي سينيس تيتا. متفقين؟ السؤال اللي قالك بين ان ك تشاكل من ار بلس نحو سي بلس سي فوا سي اطوال فوا صافي نحو سي اطوال فوا. الوغ هادي كي غدير لها تصنتو. دابا يعني دابا انت اش خاصك عندك طيطا، يعني خاصك جوج زاويتين كينتميو لار. يعني غتقول عندي ك ما عنديش ار، يعني غتقول خصني نبين ك تاع طيطا واحد زائد طيطا جوج اش كتساوي؟ هي ك تاع طيطا واحد في ك تاع طيطا جوج. متفقين؟ خصني نبين هادي كتساوي، وقبل خصني يوجد عنصرين طيطا واحد و طيطا جوج. غنقول ليكن طيطا واحد و طيطا اثنان عنصران من ار. صافي. متفقين؟ دابا شنو خصني ندير؟ خصني نجي نحسب ك تاع طيطا واحد زائد طيطا جوج. غندير لدينا ك تاع طيطا واحد زائد طيطا اثنان اش غتساوي؟
جيبو معايا. كاين هنا كاين واحد الطريقات انا نوريهم لك دابا. انا نوريهم لك دابا كاين جوج طريقات. جوج طريقات باش تحاول ما امكانك تكتبهم. صنتو. انا غنشرحهم لكم بشويه بشويه تبعوا معايا. دابا الطريقه الاولى صنتو هي مزيان. الطريقه الاولى كيف كتشوف العوض كوس غيولي كوس تاع طيطا واحد زائد طيطا جوج زائد اي سينيس تاع طيطا واحد زائد طيطا جوج. كاين اللي غيقول انا ما حافظش علاقه تاع الكوس ا زائد بي وسينيس ا زائد بي. الو غادي غنحول الكتابه اسيه. غندير او اي طيطا. هادي كتكتب على شكل او اي طيطا. متفقين؟ اش غيدير؟ غيمسح هادي غيكتب او اي عامل طيطا واحد زائد طيطا جوج. غيدير كتساوي او اي طيطا واحد زائد اي طيطا جوج. غنشرتها بإي دابا. هادي القيوة. تعرفو طبقو القيوة. هي او اي طيطا واحد او اي طيطا اثنان. هادي شحال؟ هي كا تاع هاي هي كا. اش كتقول دابا؟ كتجي لهنا هنا الفرد كتجي لهنا ملي كتكمل هنا كتجي لهنا كتقول هادي شنو بغيت نقسم بها. بغيت نقسم بها يعني كا تاع طيطا واحد كا تاع طيطا بصفر باش كتساوي كوس طيطا زائد اي سينيس طيطا واش كتساوي او اي طيطا. هادي اللي كنقصد بها كتقول مع راسك حتى هادي اللي كنقصد بها. متفقين؟ يعني دابا هادي كتعوض بكا طيطا. هاي كا طيطا واحد كا طيطا جوج. متفقين؟ هادي الا بغيتي. الا مبغيتيش هاد او طيطا واحد غتعوضها بالقيمة تاعها. غتولي هي كوس طيطا واحد زائد اي سينيس طيطا واحد فاش كوس طيطا جوج زائد اي سينيس طيطا جوج. ملي غتسالي حتى لهنا وغتوقف غتستوبي. غتقول هادي راهي او اي طيطا واحد. هادي راهي او اي طيطا جوج. صافي في الاخر تقول ومنه فإن ك تشيكون من ار بلس نحو الصفر. هذه الميثود الاولى. دابا نوريكم الميثود الثاني. ركزوا معايا في الميثود الثاني. كاين اللي ما غيعيقش بهاد القالب. كاين اللي هو حافظ علاقه وما غيعيقش بهاد القالب. اش غيدير؟ تبعوا معايا. غيقول هاد دي كا تاع طيطا واحد زائد طيطا جوج شحال كتساوي؟ هي كا هي كوس طيطا واحد زائد طيطا جوج زائد اي سينيس تاع طيطا واحد زائد طيطا جوج. غيقول عندي كوس ا زائد بي شحال؟ هاي بغيت تشوف العلاقة صافي. نمسح السبورة غنوريكم كيفاش تكون اللي ما حافظوش هذه فرصة بين يحفظوا صافي. غديرو كوس ا زائد بي شحال كتساوي العلاقة؟ هي كوس ا كوس بي زائد كوس كي ندير الزوجية. يعني الزوجية كتعكس الراتب. يعني غتعكس لك إشارة بليس تولي موان سين ا سين بي. هادي التقنية باش تحفظوها. دابا ندوزو لسينيس ا زائد بي. هي سينيس ا كوس بي تاعنا سينيس ديالها فردية. ديالها فردية تحافظ على الراتب. يعني بليس غتبقى بليس هادو غيتقلبو غتولي سين بي كوس ا. هاي هادو هما العلاقة. متفقين؟ دابا غيطبق هادي غيطبق على هادي. غيكون مع راسو كوس طيطا واحد زائد طيطا جوج. غيقول لنا الاتساع دابا غيكفيني. اش غدير؟ غيقول لي غيقول انا سمحولي حقاش الاتساع دابا غيكفيني غنبدا ليكم من هنا. هاي كا تاع طيطا واحد زائد طيطا جوج اش كتساوي؟ هي كوس طيطا واحد زائد طيطا اثنان زائد اي سينيس تاع طيطا واحد زائد طيطا اثنان. دابا كوس تاع طيطا واحد زائد طيطا جوج هي شحال؟ دابا غنطبق على هاد العلاقة. غتلقى كوس طيطا واحد كوس طيطا جوج ناقص سينيس طيطا واحد سينيس طيطا جوج.
تشافقي زائد اي. راه غتكملو نورمالمون، غتكملو هنا. انا مكفانيش اتساع، ولا اش غديرو؟ غنمسح التطبيق ونحاول نكمل ليكم هنا. زائد اي عامل سينيس ا. فين سينيس ا؟ هاي سينيس ا زائد بي. هاي سينيس ا هي سينيس ثيتا واحد. جافقين نمسح هاد السبورة. بلاتي واش نشوف فيكم. كوس ثيتا جوج صافي هي ديك، زائد سينيس بي اللي هي سينيس ثيتا جوج في كوس ا كوس ثيتا واحد. سينيس ثيتا واحد زائد ثيتا جوج هي سينيس ثيتا واحد. ها هي سينيس ثيتا واحد في كوس بي في كوس ثيتا جوج زائد سينيس ثيتا جوج هي سينيس بي. هاي سينيس العدد الثاني اللي سينيس ثيتا جوج في كوس ثيتا واحد في كوس العدد ا. العدد الاولاني هو ثيتا واحد. ما تحدبوا فقط طبقت هاد العلاقات، طبقتهم على هاد العلاقة. متفقين دابا؟ متفقين. دابا شنو غندير؟ ركزوا معايا مزيان، اللي راه ثيتا جوج ركزوا معايا. دابا ملي وصلنا لهنا شنو غندير؟ بشوية ليكم ركزوا معايا بشوية ليكم. ملي وصلتو لهنا شنو غديرو؟ ملي وصلتو لنو ستوبيتو انا نقول لكم واش غديرو. غتوقفونا اش غتقول؟ حناش بغينا حنا نبينو في السؤال بلي تشاكل من ار بلس الحواس سي اطوال. يعني بغينا نبينو، انا نقول لكم اللي بغينا نبينو. هاي يعني بغينا نبينو تاع ثيتا واحد زائد ثيتا جوج اش كتساوي. هي تاع ثيتا واحد في تاع ثيتا جوج. دابا حنا حسبنا تاع ثيتا واحد زائد ثيتا جوج. دابا غتسب تاع ثيتا واحد في تاع ثيتا جوج. دابا غنديرو هو لدينا وغنبداو نحسبو ثيتا واحد في ثيتا جوج. ولكن سمحوا لي قبل ما تحسبوا ثيتا واحد في ثيتا جوج خاصكم تقولوا واحد القضيه مهمه. قبل ما تحسبوا هاد ثيتا واحد زائد ثيتا جوج، قبل ما تقولوها خاصكم تقولوا لي ياكم ثيتا واحد وثيتا جوج ينتميان الى مجموعه ار اللي هي مجموعه تاع الانطلاق اللي كشفنا حنا دابا. هذه ضروري خصكم ديروها، ضروري ضروري ضروري. انا كنقول لكم متفقين. دابا غنجيو نحسبوا هادي. لدينا هاي تاع ثيتا واحد في تاع ثيتا جوج. ثيتا واحد هي كوس ثيتا واحد زائد اي سينيس ثيتا واحد فاش كوس ثيتا جوج زائد اي سينيس ثيتا جوج. غنشرو اش تا كوس ثيتا واحد كوس ثيتا جوج باينه زائد اي كوس ثيتا واحد في سينيس ثيتا جوج. بدا تحدب والو هادي فات زائد اي سينيس ثيتا واحد في كوس ثيتا جوج. زائد اف اي هي اي او كاري هي ناقص واحد، يعني ناقص سينيس ثيتا واحد في سينيس ثيتا اثنان. دابا ملي وصلت له غنجي مع دوك اللي عندهم اللي ما عندهمش اي بوحدهم، زعما كاين جوج الحقيقه بوحدو وجوج التخيلي بوحدو. دابا اش غتقول لي؟ هي كوس ثيتا واحد في ثيتا جوج هادي راه في ناقص سينيس ثيتا واحد في سينيس ثيتا جوج. شديت هادي قربت حدا هادي، شديت هادي قربت حدا هادي، شديت هادي قربت حدا هادي. غنعمل دابا بإي زائد إي عامل كوس ثيتا واحد في سينيس ثيتا جوج زائد سينيس ثيتا واحد في كوس ثيتا جوج. دابا غنحاولو نقارنو هادشي مع هادشي. هادي كوس ثيتا جوج سمحوا لي عافاكم، هادي كوس ثيتا جوج. شوفوا واش درت دابا.
كوس تيتا واحد كوس تيتا جوج. هاي هادي قربت حداها عملت اي. واش متفقين ولا لا؟ متفقين جدد. دابا نقارنو هادي مع هاد العبارة كوس تيتا واحد كوس تيتا جوج. ها هي سينيس تيتا واحد سينيس تيتا جوج. ها هي كوس تيتا واحد كوس سينيس تيتا جوج. ها كوس تيتا واحد سينيس تيتا جوج سينيس تيتا واحد كوس تيتا جوج. هاي اي عامل اي عامل، يعني جمع تبادلي وجمع تبادلي متفقين. الوغ اش غدير؟ غدير اذا ك تاع تيتا واحد زائد تيتا جوج اش كتساوي؟ هي ك تاع تيتا واحد في ك تاع تيتا اثنان. ومنو غتقول في الاخر؟ وبالتالي فإن لكل تيتا واحد وتيتا جوج ينتميان الى مجموعة انطلاق اللي هي ار. كيف بادل كيف باش بداو لكم بين التطبيق تيتا من ار نحو سي. انا مسحت التطبيق متفقين. غتقول ك تاع تيتا واحد زائد تيتا جوج كتساوي ك تاع تيتا واحد في ك تاع تيتا جوج. وغتقول في الاخر اذا ك تشاكل من ار بلس نحو سي اطوال مزودة بقانون تركيب داخلي فوا، يعني ك تشاكل من ار بلس نحو سي اطوال فوا، يعني بحال هاي ك تشاكل من ار بلس نحو سي اطوال فوا. متفقين؟ في هذا الحصة غنكون مكتفيت معكم بهذا القدر هذا. في الحصة المقبلة ان شاء الله غنحاول ندوز شي تطبيقات وحدين شي امثلة وحدين اخرين وموراهم غندوزو للتطبيقات ان شاء الله. يلا خليكم دابا في امان الله.